شعار اليوم بالنسبة لي au moins، فهمتني، انا في الوقفة الاحتجاجية هو يا شعب فيق، يا شعب فيق. علاش؟ على خاطر بالنسبة انك تغير قوانين لعبه ساعة في وسط مسار انتخابي، في وسط حمله انتخابيه، هو مش اليوم بركة مضر، مضر حتى نهار اخر. نهار اخر تجي سلطة اخرى نجم زاد يبدل لي اي حاجة في اي وقت. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، يا شعب فيق. علاش؟ جمعتين التالي فما زوز بونتو في ماتش تاع كورة تقلبت عليهم تونس اكثر من القوانين باش تبدل توا. يا شعب فيق، على خاطر اللي نعملوا فيه راهو في الاخر بالكل لاولادنا وليك انت، مش لينا احنا. انا واحد من الناس توا عمري 60 سنه، retraité. شنو يخليني ناقف وقفه كيف هكا؟ شنو اللي يخليني ناقف وقفه كيف هكا؟ صحيح الشعب لاهي في الخبزة ولاهي في الاسعار الغالية ولاهي ولاهي، اما يفيق شوية زاد لبلاده. هذه بلادنا المشترك نتاعنا، هذه بلادنا، ما عندناش بلاد اخرى باش نعيشوا فيها، فهمتني؟ لازم نتفاهموا في الاختلاف، اما لا للمساس المشترك. الحقوق هي مشترك، الحرية هي مشترك. نجم نختلف معاك من المذاهب الكل ومن الاختلافات الكل السياسيه، اما المشترك ديما نتفقوا عليه. هذا هو، فهمتني؟ يا شعب فيق.